بشو هايب. واحدة من الشغلات اللي كنا مفكرين فيها انه ليش بس بدنا نشتري منتج نزين الغرفة، نظبط الديسبلاي تبع السنيكرز، وان كان بوستر ولا رفوف ولا سجادة ولا شو ما كان. اول شيء بنفكر فيه انه نفوت اونلاين ننبش على شي شركة معظم الاوقات اجنبية تنشتري من عندها ونستورد هالمنتج. طب ليش؟ في كتير مبادرات محلية، في كتير ناس موهوبين محليا عم بيعملوا منتجات كتير حلوة. فاليوم مستضيفين واحد خلينا نتعرف عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معنا أخ أحمد نعيمي ليست، إن شاء الله نتعرف أكثر عليه وعلى المشروع ماله اللي هو مشروع محلي. هسه قبل ما نبدا نحكي عن ليس بدنا نتعرف على شخصك، انه واول سؤال بدنا نسالك اياه، هل انت بتعتبر حالك سنيكر هيد؟ اكيد حلو. بدون اي شيء. وبالنسبة لك منو هو السنيكر هيد؟ منو أنت تعتبره سنيكر هيد؟ سنيكر هيد الشخص يستمتع، يعني يلبس سنيكرز، يجمع سنيكرز، مهتم بالكولتشر من ضمن الهيب هوب والفاشن وهالاشياء، يعني ما يتاثر وايد بالهايب، بس الستوري القصه ورا السنيكر. هل أنت تشوف أن أنت متأثر بالهايب ولا لا؟ وشويه متاثر، بالذات اذا كان الهايب على سنيكر موديل عاجبني مثل الاير فورس او أوكي. الاير جوردن، فشويه ما بوايد. أوكي صح يأثر فينا الهايب بطريقة معينة يعني. خاصة اذا ستايل بتحبه، يعني بتحبه من غير هايب، فاذا كان في قطعة وعليها هايب بعد. بكمل المجموعة يعني. بالضبط. صح. طيب بدنا نفرض احنا قلنا لك اجاك هيك يعني انه لازم تستغني عن كل الكولكشن اللي عندك والله وتخلي سنيكر واحد. والله اذا كان في سنيكر واحد بختار الاير جوردن 11 جاما بلو. اوه لأن جميل. أوكي. ليش؟ صعب تلاقي اصدار 2013 ومن اول سنيكرز الاير جوردن اللي قدرت احصله. اوكي انزين، شو هو السنيكر اللي بدا هالموضوع كله اللي خلاك انت تحب السنيكرز؟ سنيكر تقدر تقول الاير فورس 1، يعني اكثر سنيكر عندي، اكثر سنيكر استخدمه. في واحد معين ولا؟ وما في واحد معين، يعني على حسبته ما كان هاي وكان ما كان هي، بس كان كشكل كسلوات كان عايبني بالذات اللون. هو اصلا من احلى اللي فيهم البيسك الابيض البلين مع كل شيء في اي وقت في اي مكان والتعبه هيك. والتعبه زي ما اقول لك. صح. ايوه صح. ايش السنيكر اللي انت كنت حابه وما حصلته، يعني نزل وما حصلته؟ كنت هو الاير ييزي 2 ريد اكتوبر. يا هذا بالنسبه حق وايد اشخاص يعني. فبالنسبه لي هو يعني سنيكر اللي اتمنى حصله، يعني ما بس هايت، خلي الهايب على الصوت، السيلوات، اللون، المصمم كاني ويست، يعني كان على فترته مفجر الدنيا، فكان سنيكر الكل يرغب فيه بغض النظر عن الهايب بالليمتد. صح. السنيكر وشو يعني الكل كان يبغى. جميل. طيب ايش في اشي حاط عينك عليه بال 2021؟ سؤال حلو ما حبيت اتوقعه. ها حاط عيني على الاير جوردن 12 تاكسي. اير جوردن 12 تاكسي اللي نزل قبل. أيوة. ولا ريفرس؟ لا اللي نزل قبل، لان الله يسلمك انا ويا الجاما 12 بعد اخذت سوري جاما 11 اخذت التاكسي 12. ف يعني في شارات تجيني معنويه، ادري انه ما بهاي، ادري انه ما في ناس بيصيرون ياخذون، فبالعكس هذا شيء زين بالنسبه لي، وبصراحه هذا اكثر سنيكر انا متحمس له هسه. تعرف الحين نبغى نتكلم عن ليست ونعرف الاشياء اللي واجهت. نبغى شو الاسئله الحين اللي احنا عندنا؟ اول سؤال يعني لازم نعرفه كيف بدا ليست، او شو اللي اوحى لك بالموضوع؟ اوكي، ليست بدا الله يسلمك في فتره الحجر في كورونا. طبعا ارتب الغرفه وشي وهذا، وما اخذ بوسترات وشي، طبعا ما في شيبينج ولا شيء، ما اقدر اخذ بوسترات. فقلت لنفسي ليش ما انا اسوي، ليش ما انا اجرب، عندي خبره في الفوتوشوب والإلستريتور. فبديت ارسم يوم على يوم، سنيكر ورا سنيكر، الموضوع قام يتطور، الرسم قام تستوي احسن. حلو. فوصلت الى مرحله يعني حتى يوم احط في الانستغرام في ناس يعني تجاوب، في ناس جاوب هي اقول لهم ارسم على السنيكر، ارسم على السنيكر. فوصلت الى مرحله خلاص يعني انا صرت راضي من شغلي، قلت بسوي بوستر وبعد قفل الغرفه.
بما انك انت تقول يعني بالمشروع وخذ منك هالجهد، شو الصعوبات اللي انت واجهتها عشان توصل الليفل اللي انت رضيت عن المشروع؟ وايد. ومن اول الاشياء الاوراق اللي كنت اطبع اللي هي أوكي. البوسترات، اوراق ضعيفه، تتاثر بالرطوبه، اوكي. الالوان مو واضحه فيها، الالوان ما فيها كونتراست ابدا. الحين دخلت في المشكله الثانيه، اللي الطباعه نفسها. الله يسلمك، انا كنت اطبع في المكاتب وانا مو براضي، اوكي. ما بالكواليتي اللي انا ابغاه. فدورت قلت ما في غير انا اخذ الطابه، وبالفعل اخذت وطبعت خلاص بالمستوى الاول. الحين الخطوه الثانيه الباكجينج. حلو. طبعا نفس ما قلت، انت تاخذ البوستر، انت ما عندك فريم ولا ما تعرف شو السايز، دورت عن الفريم. طبعا نفس الشيء، فريم لازم على مستوى حلو. كواليتي. حلو. جيت على فريم الومنيوم من قدام اكريليك ما بزجاج، يعني يطيح الامور طيبه. اوكي، وايد زين. الرحله من اول يوم لحد ما وصلت لاول منتج، لاول فريم للبيع، قد ايه اخذت وقت؟ اخذت قرابه السنه. حلو. السنه. يعني انت ما جبت هيك بسنيكر وطبعته ببرنتر أبداً. وحطيته بفريم حلو. ومثل ما هو قال، ترى احنا الحين ككاست يعني انا كونسيومر واحد ابى اشتري، انا مفكر والله الريال يا طبع على ورقه ولا بوره، مش مفكر والله الورقه هاي لازم تكون ورقه معينه، الفريم لازم يكون شكل معين، الطابعه لازم تكون شكل معين، فهذا شيء متطلب جهد. بالضبط. ترسم السنيكر قديش بياخذ معك وقت؟ والله اذا سلوت جديد اقل شيء 3 ساعات، اقل شيء. اذا انا ابغى على مستوى ويعني الشكل، تفاصيل، حتى الزوايا تكون صح، اقل شيء 3 ساعات. اذا اجى حدا بده يطلب السنيكر، انه انا باجي بحكي لك بدي هذا السنيكر، يعني بطلبه ولا كيف؟ الله يسلمك، تطلبها من الويب سايت lacedshop.com، موجود في البايو في صفحه الانستغرام. طبعا طريقه الشراء بسيطه، انت تاخذ الباكج او تاخذ البوستر على كارت نفس ما تشتري الجوتي بالضبط. حتى انه في بيمنت جيت واي حق الكريدت كارد. حلو. يعني الامور سهله A to Z. واي سنيكر بدي اياه بلاقيه ولا انت في عندك طريقه لا. معينه ولا؟ الله يسلمك، الدروبس كل اسبوع بينزل دروب. حلو. يمكن شوك دروبس من بين كل اسبوع واسبوع. وطبعا لان الهدف انه يكون اقرب شيء للسنيكر، البرنتس ليمتد 25 حبه من كل برنت. حلو. عشان يكونوا ليمتد نفس السنيكر، يعني ما بس الديزاين، ما بس الشوبينج اكسبيرينس، حتى الليمتد الكوانتيتي. جميل. وطبعا عليهم ارقام انه مرقمات من الواحد الى 25 عشان تعرف انت اي برنت تحصل. اذا بتحصل 26 هذا فيك. زين. وبعد الشحن يعني سريع، يعني من يومين الى 3 من يوصل لهذا، لان طبعا الشغل كله في ورشه واحده. فمن يوصل طاب وينطبع داخل فريم، داخل باكج، والباكج بعد له موضوع ثاني بعدين. حلو. الحين اذا حد برا الامارات من الدول العربيه الاخرى، دول ثانيه، يبغى يشتري من عندك، شو الوضع؟ والله حاليا انه تو بادي. ان شاء الله طبعا هذا الخيار بينضاف عقب. جميل. طبعا احنا بدينا باول خطوه، ان شاء الله بقى يعني الموضوع بيكبر، البروجكت بيكبر، وان شاء الله نوصل برا بعد، مو بس دول الخليج. شوف نحن توصلنا لكم، الريال بيوصل لكم سبورت. لا وبعدين فري شيبينج يعني داخل الامارات الحين مجانا التوصيل. فري شيبينج لان في الاخير كل كونسيومر اكسبيرينس، بس لان انت سنيكر هيد طبعا انت بتميل لهالشيء، انت بتشتري. هذا اللي يلخص ليس from a sneakerhead to the sneakerheads. جميل. مش to the high beast. مش to the high beast. خلكم بعيد. خلكم بعيد. زين. طيب هسه زي ما عودناكم، كل حدا بيجي عندنا بنسأله هذا السؤال. شو مهم. موقفك من الاير جوردنز وانز، الهايز، الميدز واللوز؟ والله الهايز طبعا الكل يباهم، بس اللي انا ما فاهم ليش الناس ما تطيق الميدز واللوز، مع ان الميدز اريح من الهايز. جميل. يعني شوف هذه النقطة أنا صراحة أنا مو مريح لهالدرجة، بس إذا تقول مريح هذه النقطة اللي نبغى نعرف إنه يختلف من واحد لين ثاني.
بس انا يعني ما اقول لك ان انا ما داعي، بالعكس انا عندي الهاي، عندي الميد، عندي اللو، بس اللو كلاست اوبشن لان في الاخير الاير جوردن عامه مو مريح بالذات اللو، اوكي فعندي اذر اوبشنز الاير ماكس، صح الاير فورس، صح. يعني ما بدنا ديلي روتيشن. طبعا احنا ما حصلنا سنيكر الحبيبي، فاحمد شكرا لك، جاب لنا السنيكر، حطينا اياه بفريم. فريم. ايوه. حلو ما قصرت، ثانك يو والله. زين. طبعا احنا نحب نحط لكم تحت اللي هو تاج مال احمد وليست، فولو لو سمحتوا، وبالتعاون مع احمد شكرا نحن بنسوي جيف اواي، وبيكون في خلال اليومين الجايات ان شاء الله، فتابعونا. خلاص اوكي. تعرفنا على احمد، تعرفنا على مبادره محليه، تعرفنا عن ليس بيعمل برودكت كتير حلو. فوتوا لعنده على الموقع تبعه، شوفوا شو بيعمل، شوفوا المنتج تبعه. فنحن حابين هيك نساعد اي مبادره محليه. اذا انتم عندكم شيء منتج حابين نحكي عنه، حابين انه نستضيفكم، بعتوا لنا رساله، اهلا وسهلا فيكم. اذا بتعرفوا بحدا عنده منتج بعتوا لنا اللينك كمان او الرابط على البيج تبعه، نكون منصه نعطي صوت له كل هول المبادرات. اذا حبيتوا الحلقه اعملوا لايك وسبسكرايب شير، واذا ما حبيتوا الحلقه بعتوا لنا رساله دي ام، خبرونا شو اللي ما عجبكم، شو فينا نغير تتصير الحلقه تعجبكم. نشوفكم بغير حلقه.